السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم بعلمكم طريقة خبز النان. نحتاج إلى مكيال كوب، ملعقة شاي خفيفة. نحتاج إلى كوبين دقيق، دقيق جميع الاستعمالات. إذا ما عندكم دقيق خباز رقم 1. 3/4 كوب حليب، 3/4 ملعقة سكر، ربع بيكربونات الصودا، ملح الثوم. إذا ما عندكم ملح الثوم تقدرون تستعملون ملح عادي، ملعقة بيكنج باودر، ملعقتين زيت الزيتون. بعد ما حطينا المكونات الجافة نحط عليه الحليب تدريجيا لما تصير عندنا العجينة سوفت. نمسحها بزيت الزيتون ونغطيها بالنايلون، خليها تتخمر نص ساعة. بعد ما تخمرت العجينة صارت سوفت. إذا تبون تعرفون إن عجينتكم ناجحة ولا لا اضغطوا في الوصفة. إذا شفتوا العجينة ارتفعت يعني هي ناجحة. اليوم احنا بنسوي نوعيتين خبز نان. بنسوي نوعية آلو والنوعية الثانية بعدين بتشوفون. الآلو وش سوينا فيه؟ فوحناه، بعدين شلنا القشر ماله وهرسناه، حطينا فيه بهارات فلفل أحمر، فلفل أسود وملح وتوابل فريش. بعد ما حين قطعنا العجينة 6 قطع نحط داخلها الآلو زين، ونسويها بهالطريقة لما تتغلف كامل زين. نغلفها بعدين بعد ما نغلفها ناخذها شليم نسوي شي. بعد ما حشينا الآلو في عجينة النان وشكلناها بهالشكل دائري، هنخلي عجينة النان هالشكل.